الوغ نكملوا. الوغ هنايا هانتوما درنا حنا عندنا في الغوفيتمون. شنو درت هنايا في الغوفيتمون؟ مشيت غير لافيش، مشيت هنايا درت ان 1 ومشيت للفو 1 كوبيت هذا الغوفيتمون ورجعت هنا وكوليتها في ديزينياسيون. داكوغ. كوبيت عاوتاني الاخر كوبيت 900 هاد 900 هادي، ولكن مشيت هنا خديت الكوبيت هادي ورجعت هنا كوليتها حتى قدامها البوا ديالها، ولكن حيت ليها، لاحظوا معايا راه حيت لها لونيتي ديالها، حيت لها لونيتي تتحرك ليماج. الو معايا هنايا تيبقى لي لونغور لارجور. اش غادي ندير؟ غادي نجي ندير هنا ايكال، ندير ايكال هكا وغادي نمشي نرجع للديسان ديالي. ها هو الديسان ديالي حدايا. غنشوف واحد اون بارتي لونغور مثلا الجهه طويله، غادي ندير هنا 1 متر 50 بلس وندير هنايا 1 متر 107. ها هما لي كوطاسيون اللي خديت. ها هما خديت هادي 1 متر 50 هادي بلس هاد 1 متر 67. مشيت لا زون دانفلونس. داكوغ. وندير اونطري. دونك هنا ندير اونطري عطاتني تقريبا 3.17. هي اونغرا ولا نكبرها شويه 3.17 تكون تبان لكم. لارجور عاوتاني ندير ايكال ونمشي للجهه اخرى نشوف هنا شنو عندي. عندي عندي 150 بلس 101. دونك هنا غادي ندير 150 بلس 101 101 110 101 اونطري اونطري. دونك شنو عندي هنا؟ باش نكبروا هاد لي شيفر باش يبان لكم. دونك عطاتني واحد الجهه 3.17 واحد الجهه عطاتني 2.51. دونك اش غادي ندير هنايا؟ هنا لا ما عنديش، هنا هاد لابارتي ما عنديش. غنجي للطوطال هنا غندير ايكال ياك، ندير ايكال توتال. ليماج كتمشي نشوف. قربت يبقى تاب. غير نتاع الكوستر انسى. ما غيبقاش يبان. ليسونسيال هو الشيفر كيبان مزيان. دونك عندنا نفس اش غادي ندير؟ ندير ايكال غنكليكي على هادي وندير فوا في الكلافي هادي عاوتاني فوا 900 وندير اونطري. هي تعطيني هنا بريسك واحد، هي عطاتني 7000 هانتوما هذا لا الصوم اللي عطاتني صافي 6000. غندير اونغا. هنايا ما كتفهمش كالكولاتي بالزربه. فهمتي كيفاش درت ايكال ضربت هادي في هادي في هادي عطاتني هاد العدد هذا. نمشي هنايا شنو هو الروفيتمون؟ الروفيتمون عندنا قلنا عندنا نرجع لافو ديالي نمشي هاد لا دار فلوطونت نكوبيها كوبيي ورجعنا لافو 1 وندير هنا كولي كولي. ها هي لا دار فلوطونت ديالي. هنا الا ما دخلاتش ديك سميتو كاين واحد اللعيبه كنديرو غوفوا على لين. ها هي كاين هنا غوفوا على لين غوفوا على لين. ها هي اوتوماتيك. ها هي لا دار فلوطونت. الوغ دار فلوطونت شنو عندي؟ دار فلوطونت غنمشي ناخذ لو بوا ديالها شحال فيها هي 200 200. داكوغ. نكتب هنا نمشي للبوا ديالها ندير 200 200 بيان سور حتى هي شونجيها نزيد لها موديفيها ونسونطريها 200 يعني نيوتن بار. تيبقى لي انا ندير حتى هي دار فلوطونت راه بحالها بحال هادي انا هبطها لتحت حيت لا دار فلوطونت تكون تحت الروفيتمون وهادي تهبط لتحت ساهل. هنايا غنجليسي بحال هكذا. هي عطاتني رابيدمون داكشي بالزربه. جليسيت هادي وجليسيت هادي عطاتني هي 1500 1591 بالزربه. غنمشي عاوتاني هنايا نمشي لدار بلان كوبيها رجعنا. الخدمه تتولي سهله كولي. داكا. دار بلان هما هادو نيت العبارات نفس العبارات. نهبط هادي نهبط هادي هنا ونهبط هادي هنايا. داكا. نمشي لا دار بلان شنو عندها لا دار بلان نشوفو شنو عطانا 4000. ها هي 4000. انا غنمشي هنا غنكتب 4000. انا 4000 هنايا 4000. داكا. ونليها اونغرا نكبرها طق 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 طق. ها هي كبرات 4000. نجليسي هنايا. ها هي خرجت ليا 31 شحال. مشينا الخدمه كتولي تري فاسيل سهله بالزربه. دونك شنو عندي باقي ليا؟
لي بوتر ديالي رجعنا الا كنتو كتخدموا معايا خدموا نفس الخدمه اللي تندير راه كوبي كولي ما كاين كوبي كولي وكناخذ لي دوني ديالي من الطابلو اللي كنت صايفط في لافيش نيميرو 2 لافيش لا فوي 1 عندي فيها الطابلو ولا فوي 2 عندي فيها الطابلو ديال لي شارج الوغ نزيدو هنا فاطمه مشات واش تسنى لا مشات بحال هكا الوغ نزيدو هنايا عاوتاني الوغ رجعوا لو بلان ديالي خصني دابا لي بوتر واخا لي بوتر عندي الان 1 عندي الان 2 شوف هنايا كاين بروبليم عندي الان 2 دونك لي بوتر خصني نحسب لي بوتر الان 1 ها لي ديمونسيون ديالها والان 2 كل وحده ناخذ لها لي ديمونسيون ديالها وي سعيد بغيت نسولك استاذ لا سوباس اللي غتحط عليها لا دار بلان هي ديك 317 2 وداك الكارو اللي ديسينيتي الكارو اللي ديسينيت كارو دونك حنا دابا كنخدموا بداك الكارو هاد الكارو راه ماشي ديسينيتو انا راه شنو درت راه خديت لا مواتي خديت لا مواتي من هنا ولا مواتي من هنا ولا مواتي من هنايا فهمتي حيت هاد الكارو بان لي بحال كاين شي خطا هنايا شتي كاين شي ايرور هنا ماشي لا مواتي هادي انا مزيانه ولكن هاد الجهه هادي كاين شي ايرور هنايا بلاتي روتاسيون بان لي عاد نثابت دابا هنا نشوف عندي 82 مقسوم على 2 ماشي 1 متر 1 باش كالكولاتريس كالكولاتريس خدامي بهاد الكالكولاتريس كما يتلفتني 82 مقسومة على 2 1 متر 41 بلاش 1 متر 41 بلاش خصنا هنايا يكون ديكالي الفو ديكالي هذا ديكالي سمح ليا ديكالي 1 متر 41 1 متر 41 هي 1410 alors décaler 1 mètre لا ماشي حيت عندي بلا متر 41 ولا اللي نشتي دونك هذا ما خدامش ماشي سوبريمي هادي نجمعو هادو سونطرا نجمعو هذا مع هذا ونجمعو هذا مع هذا هوب مع هذا داك هو دابا تقاد بلاتي نعاودو غير هاد الكوط هادي عندنا غير كوط وحده اللي غتقاد نحاولو ناخدو هادي من هنا الوغ 1 متر 41 نجي هنا نحل هاد اكسل ساهل باش يجيك ليكسل زوين نحل هاد لابارتي هنا هي راه ديجا كتبينا 1 متر 50 وغنزيدو ليها نبدلو هاديك شحال عندي لا ماشي هاد الجهه هاد الجهه هي هنايا نبدلو هادي نردو هاديك الزيرو نردو 4 هاي الزيرو تولي 4 راه كلشي غيتبدل هنا صافي نجليسي هنايا انا صحيت بالزربه شوف كي صحيت انت هنا جيت لهاد لابارتي كانت عندي حيت عندي شنو عندي نشوف لاحظ شنو عندي 1 متر 50 هانت شوف البلان ديالي شنو عندي كوطاسيون عندي 1 متر 50 بلس 1 متر 41 هاي 1 متر 50 بلس 1 متر 41 اونطري داكوغ عطاتني 2 متر 91 هي غنصحي واحد الجهه داكوغ هما تبدلوا كاع لي شيفر كاملين تبدلوا راه بالزربه ما كوطاسيون طاق تيتبدل كلشي يلا دابا خصني ندخل لي بوتر عندي لي بوتر وكاين لي بوتر عندي فيهم واحد المشكل عندي الان 1 والان 2 ان 1 داكوغ عندي الان 1 نو لا بوتر اتون عندي لا بوتر وعندي ان 1 لا بوتر عندي ان 1 الوغ هنا غادي عندي الان 1 عندي الان 2 خاصني شوف معايا اش غادي نديرو عندي لا بوتر ان 2 لا بوتر عندي ان 2 نديرها هكا ونصلحها ندير 2 هادشي اللي عندي تما غنوريكم علاش عندي الان 1 و ان 2 الوغ نكبر هاد لابارتي ان 1 نسونطريها وعندي لا بوتر ان 2 ونسونطريها الوغ هاد لي بوتر هادو باقا نديرو بوطو داكوغ
بوطو تا هو غرا يكبر داكوغ اون سونطريو بوطو بيان سور بوطو بي 3 بي 3 الوغ هنايا كلهم هادو شحال فيهم لا شارج 2500 اون غرا كبر سونطريها هادي غتجليسيها بحال هكا سور لي 3 سي بون هادو لي شارج هاد لي بوتر البي 3 هادو غنشوفو نعمرو لهم هاد لابارتي الوغ ان 1 سير معايا الان 1 باش نقلبو على الان 1 جيت للبلان عندي الان 1 عندي فهاد لابارتي هي الان 1 عندي اون سول بارتي الوغ عندي ان 1 عندي هاد مات الجهه الفوقانيه هادي هنا ان 2 وهنا ان 2 وعندي ان 2 دونك هنايا تيتهمني الان 1 يتحل فيها 25 على 30 هي 25 على 30 نجي هنايا فهاد لابارتي ان 1 حتى العبار ديالها 25 يعني 0.25 طابيلاسيون و 0.30 الاخرى شحال فيها؟ راه فيها 25 على 40 هذه ان 2 0.25 طابيلاسيون على 0.40 40 الوغ sélectionnez الشيء en gras كبروا في لي ديمونسيون ديالهم سونطريهم بتردهم الشيفر ولا بلاش كيما كانوا سي بون هانتوما شنو درت خديت لي ديمونسيون ديال البي 1 البوتر نيميرو 1 25 على 30 والاخرى 25 على 40 كيبقى لي هاد لي ديستونس ديالهم لا لونغور ديالهم الاولى هاد لا لونغور ديال ان 1 هاي لا لونغور ديالها من هنا حتى لهنا هي عندي متر ونص هي 1 متر 50 غنجي نكتب قدام ان 1 1 متر 50 هنايا 1 متر 50 اونغا 1 متر 50 هايدي 1 متر 50 سونطريها سي بون الاخرين الان 2 هاد نجمعهم غنجي ندير هنا ندير ايكال ندير ايكال ونحسب هادي فيها 1 متر 50 دونك عندي هادي فيها 1 متر 50 بلوس هادي اللي حداها من الجهه الاخرى 1 متر 41 1 متر 41 بلوس هذيك الثانيه اللي هنايا شحال فيها عندي 1 متر هاي شحال 1 متر 67 بلوس نكليكي هنا 1 متر 67 وندير اونطري شنو عطاتني هنا اونغرا كبروها شويه ندير اون سونطري وتكبر ندير لها اغروندير هي عطاتني 4.58 هاد 4.58 اللي حليناها هاي 1 متر 50 هي هاد لابارتي 1 متر 50 ديال 1 2 هي هادي بلوس 1 متر 41 وبلوس هاي 1 2 عاوتاني هنا لتحت فيها متر 67 صافي جمعناهم كاملين دونك شكون بينا السلام احنا حسبناهم بالنسبه لهنايا غادي هنايا ما تجليسيش لان ماشي بحال غادي دير هنا ايكال غتكليكي على هادي دير فوا هادي فوا هادي فوا هادي غدير اونطري علاش لان ماشي بحال هادو فيهم هادو متر كاري يعني هنا كاين لي فراغ هنا عندي 3 صافي دونك هادو غادي نديرو لها اونغرا وغادي نزيدو ليهم باش تبان لك ملي غنلقى هاد لو شيفر هذا غادي نجي هنا ونجليسي بحال هكذا غتعطيك الثانيه وغادي تعطيك زيرو لان مازال ما عمرناش البوطو ديالنا يلا دابا يمكن راه واضح داكوغ دونك عندي 1.50 بي لا بوتر نيميرو 1 1.50 فوا 25 على 30 والاخرى بوتر نيميرو 2 شو درنا ليها درنا ايكال درنا تساوي درنا 1 ونص زائد 1.40 زائد 1.63 ودرنا اونطري عطاتني 4.58 درنا 25 درنا في 40 تمشيو دابا هادشي صايبتوه ولا واش متصايبتو هادشي حاولوا تجاوبوني معاك استاذ معايا هاجر صايبتي شي حاجه حتى نبداو نقادو واخا ماشي مشكل
المهم بقى لي البوطو هنا البروبليم عندنا لو بوطو انتم شوفوا معايا لو بوطو هنا نشوف لا فورم ديالو بي 3 ها هو الي سيركولار فين غادي نلقى لي ديمونسيون ديالو تنمشي ماشي باش هنا كنهبط كي عندي واحد ان طابلو ديال لي بوطو ها هو كاين لي طابلو ديال السومان عندي لي طابلو ها هو طابلو دي بوطو ها هو طابلو دي بوطو هاد الطابلو ديال لي بوطو عندي الطابلو د ريتشوسي حنا في ريتشوسي ولا فونداسيون ها هو لو بوطو ديالي بي 3 ها هو لو بي 3 نقلب ها هو لو بي 3 هو هل لا فورم ديالو سي ان بوطو سيركولار عندي لي ديمونسيون لو ديامتر ديالو سي 40 سيتاتيك 40 سنتيمتر دونك هنا كنلقى لي فورم اللي بغيت ديال هاد لو ديتاي سان ديتاي ديال لي طابلو دونك في 40 سنتيمتر قلب انا كنحتاج غير هذيك لو ديامتر ديالو دي باش نحسب ليه سميتو باش نحسب لا فورمول نحسب الاخر لو فوليوم ديالو نحتاج غير دي سولمون دي وانا نقول كيفاش نحسب دونك عقلوا لها 40 هي الفورمول ديالو تنجي البوطو بي 3 لا هوتور ديالو تنحتاج عاوتاني لا هوتور بالنسبه لهاد الجوج هادو كنحتاج لا هوتور هادي دونك باش نلقى لو فوليوم ديالو كيقول لك خاصك تضرب لا سيرفاس فوا هوتور باش نلقى لو فوليوم لا سيرفاس فوا هوتور لا سيرفاس ديالو كيفاش نلقى دي 40 لا سيرفاس ديال ان بوطو سيركولار هي لا سيرفاس هي البي هي لو بي يعني 3.14 فوا دي او كاري سور 4 داكوغ دونك اش غادي ندير انايا ناخذ حنا هنا غادي نجي ندير ايكال وغادي ندير 3.14 هي اللي هي بي مقسومه على ايش على 4 غنسيليكسيوني هذه بوحدها شنو درت نعاود نرجع لكم هذه باش تبان لكم هذه هذه باش تبان اون غرا وتبان لكم شنو درت هذه هذه الا درنا لا دوبل كليك انت درنا 3.14 هو حيت انتم نرسم لكم هنا باش تبان لكم لا اس المساحه كتساوي هي لو بي دي كاري سور 4 هانتوما هذه هي لا فورمول المساحه ديال شي سيلندر ديال شي حاجه دائره بي دي كاري سور 4 انا شنو درت بحال شديت لو بي سور 4 فوا دي كاري بحال قسمت الكسر وقسمته بي سور 4 فوا دي كاري هنا هاد بي سور 4 هي 3.14 على 4 هي اللي كتبت لكم هنايا 3.14 على 4 فاش غنضربوا 3.4 هي عطاتني واحد 700 وهادي حنا هادي الا كنتي مسجل غديرها كتخرج فاش غنضربها في الدي كاري شنو هو الدي كاري هو 40 الدي هو دي هو 40 سنتيمتر دونك غادي ندير ايكال ياك اولا ندير 0.40 او كاري لا ماشي 0.40 أس 2 وندير اونتري لا ما عطاتنيش شحال مكتوبه دونك حنحسبوها دونك ديك أس 2 هي 40 في 40 دونك غادي ندير ايكال وندير 0.40 فوا 0.40 صافي الوغ اونتري هانتوما انا ندير لا غرا وتبان لكم غرا اون ميليو عطاتنا 0.16 هاد 0.16 هادي الا كليكيت عليها دوبل كليك تعطيك 0.4 فوا 0.4 يعني 40 في 40 هي الاو كاري هي هاد التي هادي اللي حسبتها بوحدها هادي درتها في كارو في كازي دونك تيبقى ليا لا هوتور ديال البوطو تمشي نقلب هنايا في الاخر هنايا قلنا البوطو ديالاش قلنا ديال البوطو تنهضروا عليه دابا هو هذا البوطو البوطو مثلا عندي هنا لان عندي ديال الدار الاولى ديال السوسول حنا اللي حسبنا دابا كنا كنحسبوا ديال هذا لو سوسول ياك هو اللي حسبنا ها هو سوسول هاد لو سوسول نمشي للبلاصه ديال لو سوسول هنايا لو سوسول نشوف لا هوتور تيقول لك لا هوتور اسيدي من هنا حتى لهنا عندي جوج جونس يعني البوطوات ديالي فيهم جوج جونس هانتوما من التحت حتى الفوق جوج جونس ولكن خصني من الفوق للفوق دونك نزيدو 20 سنتيم هي جوج 70 ونزيدو لواحد المترو ديال الفونداسيون اللي باش تهبط تقريبا هي 73 دونك هنايا هنا غادي نديرو 3.70 اللي هي لا هوتور ديال البوطو الوغ هنا نديرو اون غرا بحال هكا نزيدو عليه اون ميليو شويه دونك 73 هذه هي لا هوتور ديال البوطو سي بون فهمتو شويه ولا صعيبه القضيه ماشي ساهل درنا بالنسبه للبوطو سيركولار درنا 3.14 مقسوم على 4
باش نصايبوا الفورمول ديالنا، لان الفورمول ديالي باش نلقى لو فوليوم تيخصني نضرب بحال نضرب المساحه فوا لا هوتور. لو فوليوم كيساوي سي المساحه فوا لا هوتور. انا كتبها لكم هنا. دونك لو فوليوم سي لا سيرفاس فوا لا هوتور. لا سيرفاس هي هذه، هي بي على هذه دي كاري فوا لا هوتور. لا هوتور هي اللي لقينا دابا جبناها من البلان، هي 3 عندنا جوج، قلنا عندنا جوج 70 وزدنا لها متر دو فونداسيون باش نوصل لا سوميت. هذا هو سميتو. من بعد حنا لقينا هاد لي شارج. داكوغ، هاد لي شارج هادو الا بغينا نجمعوهم تنجي تنجليسي بحال هكذا وتنزيد واحد الطابلو ولا زيد وتنجي هنا وكندير صوم. لا صوم هي ديال لا صوم. نتوما نكتبها باش تبان لكم لا صوم شحال. نقدروا نديرو هنا التوتال. الا بغيت نكتبها ولا الوغ توتال. الوغ هنايا نزيدو بجوج وغادي نعطيكم الكرا لو توتال. الوغ لو توتال ديالي ندير هنا إيكال وندير هادي اونتر. نعاود هي اونتر صافي. سي بون. فهمتوا شنو درت؟ سعيد، هاجر معاك استاذ معاك. مزيان. فهمتي شنو درت؟ صافا. انت راه الطابلو ها هو. الا بغيتو عاودوا حاولوا تعاودوا في الدار. داكشي استاذ ضروري نعاودو. فوالا تيخصكم هذاك لو بلون نصيفطو لكم تخدموا عليه. نصيفط لكم هذاك لو بلون. داكوغ، ديك لابارتي باش تعرفوا كيفاش خدمنا. دونك هادشي راه باين. حسنا الغوفيتمون دار فلوطون، دار بلان لي بوتر ديالنا ولا لي شارج ديالهم. هنايا سور اكسل راه كيكون ساهل في لي كالكول دغيا لقينا لي شارج بالزربه. غير هو اول مره بدا تيكون شويه صعيب صافي. يلا هاجر وسعيد، يلا ليله سعيده وان شاء الله حتى الحصه الجايه ونعاودو نكملوا. داكوغ يلا شكرا استاذ. اذا كانت شي حاجه حصلتوا في شي حاجه سولوني، راه عندكم الواتساب وسولوا. يلا تبارك الله عليكم. يلا سلامه. سلامة. سلامه سعيد.